هي هي على زهري انا والمن نعاودو. كان كيحساب ليا لاله نسيمة غتوقف معايا في هاد المحنة اللي انا فيها، ساعة ما عقلاتش عليا، دارت فيا وسمعتني اللي عمري ما سمعته، بحالها بحال اختها ناديه، هذيك الصفريطه المسيميمه اللي كانت وقت ما كتجي للفيلا كتحقر عليا وكتنقص من قيمتي. بالحق شنو غنتسنى منهم؟ هما خواتات وسقيات من مغرفه وحده، واخا ما ناقصهم خير، عينيهم خارجين على الفلوس ومجوعفات. ولا حقيتاش انا مرا درويشه وعلى قد الحال، استكترات عليا تسلفني 3 المليون، وما كفاهاش هادشي اللي دارت معايا، زادت كملات عليا وجرات عليا من خدمتي عندها في الفيلا وقطعات ليا رزقي. ياك لالاهم نسيمة، ما حنيتيش فيا وما بغيتيش تعاونيني، ونسيتي شحال وقفت معاك وشحال جريت معاك في عرس ولدك سفيان. ما كنتش كنعس لا بالليل لا بالنهار باش كلشي يدوز بخير وعلى خير، وانتي بغيتي ولدي مروان يدوز ايام شبابو في الحبس باش انا نتفقص عليه وتجيني الساكته. قال ليك انا باللقمه لفمو وهو بالعود العينية، وهذا الشيء كامل بسبب 3 المليون اللي استكثرتيها عليا وغير سلاف، وانتي كل جلابه وكل تقشيطه عندك واصله لمليون وكتر. ولكن دابا غنوريكم شكون هي الطباخه خدوج ومن لا يعرفها، لا انت لا هذيك اختك الصفريطه المسيميمه اللي حتى هي عندي معاها حساب قديم. ايوا وجدوا راسكم انت وياها باش تخلصوا القديم والجديد.